السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم مقطع جديد. طبعا هذه اللعبة راح نتكلم عن حماية شباب. اذا تدري بالسنة لقيتها وحملتها، حاط لكم رابط الوصف، رابط اللعبة بالوصف، حملوها يا شباب. ويلا نشوف شنو هي من اللعبة، يعني شنو مستوياتنا. نشوف هاي توقف منها تضرب، انت بس تسوي اتجاه هو يضرب، تعوف هذا تعوفه ما راح يضرب. هيك اللعبة يا شباب. يلا نشتري من هذول، والله نشتري. يلا قامت تعلق معانا. شو القصة؟ لا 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 لا، سأموت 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 بشرف، سأموت بشرف. لا لا مستحيل يا شباب، من الساعة وصلت الأول. لا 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 لا، على كيفك عمو، يانا جدد احنا. ولا ولك ولك ولك، وخر وخر، راح اموت. نشتري من هاي. ولك ولك وخر، راح اموت. ولك على كيفك ويانا جديد، والله جديد توني. على كيفك ويانا اخوي. بوي بوي بوي، صوت المستوى 6. بوي الا اكلك. لا لا لا، شلوني شو لعبة. وإذا يا شباب هذه آخر درس راح نلعبها معاكم. طبعا شباب رابط تحميل اللعبة بالوصف، طبعا لعبوها شباب، ما أعرف اسمها، حملوها يا شباب. شباب لا تنسوا الاشتراك واللايك أهم شيء، ومع السلامة وحياكم طبعا.